متابعيني الكرام، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. ناس كتير بتعاني من الجز على الأسنان أو صرير الأسنان اللي بيسمى بالإنجليزية البروكسيزم أو الكلانشنج. بنبقى عايزين نعرف حل نهائي للمشكلة ديت أو علاج نهائي للمشكلة ديت. طبعا ناس بتصحى مصدعة والفك وجعها، وبعد كده تسمع صوت طرقعة، صوت فرقعة في الفك، خشونة في الفك، شد في العضلات. الفم ما بقاش بيفتح كويس، غير انه بيسبب ضيق وتوتر للشخص زيادة على الضيق والتوتر اللي موجودين اصلا في حياتنا. العلاج يبدأ باننا نعرف السبب. لو عرفنا السبب هنعالج المشكلة الى جانب كتير من الادوية والتحذيرات والتعليمات اللي هديها النهاردة في الحلقة. اول حاجة لازم اعرف السبب. لو السبب سببه توتر نفسي، سببه دي اكتئاب، ضغوطات في الحياة، ضغوطات نفسية، ضغوطات عاطفية، لابد ان انا اوضع حد لمسألة الاكتئاب واعالج الاكتئاب من اساسه، لان المشكلة ديت بتعمل لي مشاكل كتير، مش بس في مشاكل الجز ولكن في الجسم ككل. تاني حاجة، في ناس كتير بيبقى عندها لخبطة في الأسنان أو عدم تطابق ما بين أسنان الفك العلوي وأسنان الفك السفلي، وده بيخليهم يجزوا على الأسنان من غير ما يحسوا. حاجة تانية، الناس اللي بتعمل حشوات أو تركيبات متحركة، وتكون التركيبة فيها نقاط عالية أو بعض الهاي سبوتس اللي هي مش حاسة بيها، وبالتالي تلاقيها بتجز على الأسنان بطريقة لا إرادية. فلابد من الرجوع للطبيب لضبط عضة التركيبات المتحركة أو الثابتة، وإزالة كل النقاط العالية. أسباب كتير ممكن تكون سبب في جز الأسنان، لابد من علاج المشكلة من أساسها ومن السبب نفسه. وأهم سبب اللي لازم نعالجه هو مشكلة الاكتئاب والتوتر والقلق والضيق والخوف. كل الحاجات دي بتعمل لي نوبات هلع وبتزود لي من الجز على الأسنان. طيب أعالج المشكلة دي إزاي؟ هبتدي الأول بالحاجات الطبيعية، بالأعشاب الطبيعية، بالمشروبات المهدئة زي اللبن الدافي قبل النوم، زي اليانسون، زي الكمون، زي الكاموميل، أو شاي الباجونج. الحاجات دي تعتبر من المهدئات الطبيعية. ممكن أشتري من الصيدلية سيكام بيبي كالم، ده برضو من ضمن الأعشاب المهدئة، أو المصل ريلاكسنت. بيبقى مشروبات بسط للعضلات، مشروبات مهدئة، مشروبات للنوم العميق. كل الحاجات دي ممكن أجرب أشربها وأبتدي أبعد عن المنبهات زي الشاي، زي القهوة، زي الكافيين، زي النسكافيه واللاتيه والكابتشينو وكل منتجات اللي فيها الكافيين، إلى جانب أني أبتدي أمنع كمان الكولا والبيبسي والسيفن أب والميراندا. كل المشروبات الغازية دي فيها نسبة برضو كافيين ومنبهات. أبعد عن مشروبات الطاقة زي الريد بول، أبعد عنها، زي الانرجي ورك. كل الحاجات دي لازم أبعد عنها، لأن هي بتزود لي من التوتر، وبتزود لي من خفقان القلب، وبتزود لي من مشكلة الجز على الأسنان. الناس اللي بتشرب كحول أو الناس المدخنة، لابد إن احنا نقلع عن الكحول ونقلع عن التدخين، لأنه بيزود برضو التوتر والشد العصبي. نهتم إن احنا ننام نوم عميق، لا يقل عن 8 ل 9 ساعات في اليوم. لابد إن يكون نوم عميق، نوم هادي. أشغل موسيقى بحبها، أشغل أي حاجة هادية أحبها قبل النوم. ده هيساعدني على نوم عميق وهيقلل لي مشكلة الجز على الأسنان. طيب لو كل المحاولات دي فشلت، ببتدي أتوجه لطبيب نفسي أو مساعد أو مرشد اجتماعي يساعدني بحيث أتخطى مشكلة الاكتئاب والتوتر والضيق والقلق. ربما أحتاج لبعض الأدوية المهدئة أو المنومة أو الأدوية النفسية. عالجنا مشكلة النفسية، نبتدي نشتري من الصيدلية كريم باسط للعضلات أو مرهم باسط للعضلات زي مايولجين. مايولجين ده من ضمن الكريمات الباسطة للعضلات. ببتدي في منطقة الفك أدهن المنطقة بالمايولجين، ومعاها كمادات مية دافية، وابتدي بإيديا أعمل مساج دائري أو حركة دائرية، تدليك دائري لمنطقة الخد ومنطقة الفك ومنطقة الرقبة. ده بيفك لي الشد العضلي وبيزود لي من تدفق الدم في المنطقة، وبيقلل لي من مشكلة الجز على الأسنان عن طريق ارتخاء العضلات. حلو جدا لو أنا أقدر أخد شاور دافي
أو دُش دافي بمَيّة دافية، وأركّز المَيّة الدافية أو الدُش ينزل على منطقة الخَد، مش عايزينها سخنة ولكن عايزينها دافية، وأخلّي المَيّة بتاعة الشاور أو الدُش تنزل على منطقة الخَد، وبإيدي بابتدي أدهن برضه كريم مساج وأنا في الحمام، وبابتدي أعمل مساج دائري مع البخار المَيّة السخنة. ممكن كمان آخد قرص أسبرين يوميًا أو الريفو العادي بتاعنا لو أنا مش ممنوع من أخد الأسبرين، أو ما عنديش أي موانع صحية، ما عنديش سيولة في الدم، ما عنديش أي مشاكل في التجلط، باخد الأسبرين كل يوم قرص. ده هيبقى مضاد للالتهابات إلى جانب إنه مسكن للمنطقة. لو أنا عندي مشكلة الجز على الأسنان شديدة قوي، وعندي العضلات دايما شادة بطريقة زيادة عن اللزوم، والفم بدأ يحصل له limited mouth opening، يعني قلة في فتحة الفم أو محدودية أو حدودية في فتحة الفم، ما بقاش بيفتح كويس زي الأول، أبتدي أخد مايولجين أقراص. وبنبه هنا، مايولجين أقراص، مايولجين ده باسط للعضلات، كبسولات باخدها مرة واحدة خلال اليوم، ما باخدهاش قبل النوم، ممنوع منعا باتا أخدها قبل النوم، علشان ما تعمليش ارتخاء في عضلة القلب وتوقف لعضلة القلب، ولا قدر الله ربما يسبب الوفاة مع بعض الناس. يبقى احنا بناخد المايولجين الكبسول قرص واحد على مدار اليوم أو في نصف اليوم. ومفيش مانع اني اروح لطبيب الاسنان ياخد لي مقاس للاسنان العلويه ومقاس للاسنان السفليه، ويركب لي حاجه اسمها نايت جارد او الحارس الليلي. ده بيبقى زي سيليكون بيتلبس على الاسنان السفليه اثناء النوم، بيمتص كل صدمات الجز على الاسنان، علشان الاسنان ما يحصل لهاش اي تآكل في طبقه المينا، ما يحصل لهاش اي تكسر، ما يحصل لهاش اي شروخ، بيحافظ على عظام الفك، وبيحافظ أيضا على مفصل الفك صحي. النايت جارد اتكلمت عنه في حلقات منفصلة، اللي عايز يشوف حلقات النايت جارد وكيفية العناية بيه هيلاقيه عندي في القناة. أتمنى تكونوا استفدتم من كل الإرشادات والتحذيرات اللي قلتها النهاردة بخصوص الجز على الأسنان أو صرير الأسنان. ولو في حد عنده أي استشارة طبية يكتبها لي في التعليقات، برد على كل أسئلتكم واستشاراتكم الطبية. دعما منكم للقناة، ما تنسوش الإعجاب بالفيديو، مشاركته مع الآخرين لتعم الفائدة. بتمنى لكم دايما الصحة والعافية، وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.